مساء الخير، ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ وحشتوني من الفيديو اللي فات. هنعمل النهارده ان شاء الله مع بعض كيكه. قعدت افكر اعمل ايه علشان استضيفكم بيه عندي في القناه. قلت نعمل كيكه نشوفها مع بعض. عايزه اعمل كيكه اقتصاديه. طيب دي منظر مكونات كيكه اقتصاديه؟ لا طبعا استحاله. دي مكونات ممكن تعمل صينيتين ثلاثه. تمام. انا هستعمل الصينيه الكبيره دي، هعمل فيها كيكه كبيره. الصينيه دي تاخد مقدار صينيتين، وانا بحب الكيكه بتاعتي تبقى عاليه، فعشان كده انا جايبه حاجات كتير. طب هنستعمل كل الحاجات دي؟ ده خراب بيوت، ما ينفعش كده يا مدام. لا، هتعملي ايه؟ احنا هنحاول ان احنا نقلل في المكونات اللي هنستعملها للصينيتين على قد ما نقدر، ونوصل للنتيجه اللي احنا عايزينها برضه. نتفرج مع بعض، خليكم معايا. انا هجيب البوله بتاعتي الاول. انا عندي كيلو دقيق، وكيلو سكر هاخد منه، وكيلو لبن بخيره. مش متوفر لبن عادي، بس هو الافضل ان يكون عادي لانه هيبقى ارخص طبعا. وعندي سمنه، وعندي فانيليا وبيكنج باودر، وعندي 6 بيضات، وعندي زيت عشان لو دهنت قاع الصينيه، او لو عاوزت ان انا اكمل زيت على سمنه. تمام. وطبعا مضرب البيض حبيبي. هنجيب بقى ايه البوله بتاعتنا ومضرب البيض نركبه، ونبدا نشتغل سوا واحده واحده. انا عاوزه اشكر كل الناس اللي دخلوا الفيديو الاولاني وعملوا لي اعجاب او تعليق، وكل الناس اللي اشتركت في القناه طبعا على عيني وعلى راسي من فوق، منوريني. واتمنى انتوا تشيروا القناه عند اصحابكم عشان خاطر اوصل لاكبر عدد ممكن. ربنا يكرمكم، تسلموني. انا نسيت اقول لكم حاجه، ان انا هستعمل كوبايتين نفس المقاس. تمام. واحده فيها هحط منهم، هحط فيها السوائل، وواحده هحط فيها الحاجات السايبه اللي هي مش سوائل، اللي هي زي الدقيق والسكر. اوكي. ابدا مع بعض. اول حاجه البيض. المفروض ان الكيكه الواحده عندي بستعمل فيها 3 بيضات، فانا الصينيه كبيره فعايزه اعمل مقدار كيكتين، يعني المفروض ان انا استعمل 6 بيضات. تعالوا نشيل منهم بيضتين وبلاش نستعملهم، ينفعونا نسلوهم للعيال. تمام. فانا هعمل مقدار كيكتين ب4 بيضات بس، مش بال6. اوكي. يلا. طبعا البيض ده انا غسلاه كويس جدا دلوقتي اهو. هو ما كانش مغسول، هو في التلاجة عشان غلط ان هو يقعد في التلاجة مغسول. انا غسلاه دلوقتي اهو قبل ما اشتغل على طول، وهو بدرجة حرارة الغرفة. اسفة. المفروض ان انا بحط في الصينيتين 4 من الفانيليا، بس انا هحط بقى 3، هم دول اللي متوفرين عندي حاليا. نبدأ نحط فيها. طب انا هعوض النقص اللي نقصته في الكيكه ده بايه؟ بالضرب الجامد بالمضرب. هعوض بايه كمان؟ هعوض بالبيكنج باودر. كل ما ازود البيكنج باودر وكل ما ازود الضرب بتاع البيض، هلاقي الكيكه بتاعتي ارتفعت وعملت المقدار اللي انا عايزاه بالظبط. مش لازم احط كل المكونات كامله، ممكن انقص، بس الضرب الجامد مع البيكنج باودر الزياده هيظبط المسائل. يلا. المفروض بقى ابدا اشتغل. دول زي ما قلت لكم 4 بيضات حمر و3 اكياس فانيليا. ابدا اشتغل. انا هقفل عشان خاطر المضرب ما يعملكوش ازعاج. ثواني وهنبقى مع بعض. انا المفروض ان انا هضرب لحد ما المقدار ده ينفش ولونه يفتح. تمام. ارجع لكم واوريكم شكله وصل لحد فين. انا كبيت السمنه بتاعتي. طبعا لسه في سمنه في الكيسه، انا ما خدتهمش كلهم. دول نص كوبايه. قلت بدل ما اعمل تلتين كوبايه نقتصد شويه ونخليها نص كوبايه. تمام. فانا عندي هنا البيض ومحطوط عليه السكر، وهحط عليه السمنه. السمنه طبعا مش نازله لي بالمنظر ده، انا سيحتها شويه في الميكرويف. اوكي. طيب انا هسيبها شويه سنه بس عما تبرد. اللبن المفروض ان انا بحط كوبايتين في الصينيه الواحده، دول هيبقوا صينيتين في بعض، يعني المفروض 4 كوبايات. هنقتصد ونخليهم 3 كوبايات. اوكي. والفرق نبقى نشربه. ادي اول كوبايه فيهم. الثانيه. دي كوبايتين ونص، مش هاخد اكتر من كده عشان ما افتحش الكيس التاني على الفاضي. لا، عشان بالليل ان شاء الله ابقى اعشيهم بالكيس التاني، اعمل لهم شاي بلبن جنب الكيكه. ادي كوبايتين ونص بدل 4 كوبايات. طب كده هنوصل للنتيجه اللي احنا عايزينها؟ هنوصل للنتيجه اللي احنا عايزينها. ابدا بقى ان انا اخد السمنه بتاعتي، هي خلاص بقت فتره جدا، احطها عليهم، وابدا ان انا اشغل المضرب بتاعي
واطحنهم واعملهم مع بعض او اخلطهم مع بعض. يلا بينا. ضربت كله مع بعضه. انا ناقصني دلوقتي الدقيق والبيكنج باودر بس. المفروض ان الدقيق انا بحطه في الصينيه الواحده من 3 ل 3 ونص، يعني في الصينيتين من 6 ل 7 كوبايات. برضو ده حسب نوع الدقيق هو اللي هيخليني احط قد ايه. فانا هحط 6 كوبايات اساسي وبعد كده ازود نص بنص. تمام. ده دقيق كان موجود عندي هستعمله الاول قبل ما استعمل الكيسه الجديده. وقع زياده شويه ننقصه من الكوبايات التانيه عادي، مفيش اي مشكله خالص. 2، انا هعتبرهم 2 وربع. احط عليهم بيكنج باودر. انا هستعمل 2 بيكنج باودر، كيسين بيكنج باودر، وعندي سنه زياده ممكن استعملها كمان عشان اوصل للنتيجه اللي انا عايزاها، بالرغم من ان المكونات اقل من الطبيعي. تمام. يلا. انا هكتفي بالضرب ده. ايه رايكم؟ بقى عامل زي الكريم شانتيه اهو. تمام. طيب ابدا احط السكر. انا في العادي احنا بنحب الكيكه السكر بتاعها او سكريتها تبقى وسط، لا عاليه ولا قليله. بحط في الصينيه الواحده 2 كوبايتين الا ربع. فانا السكر الوحيد اللي انا مش هنزل فيه بصراحه او مش هقلل من مقداره. ف2 الا ربع و2 الا ربع يعني 3 كوبايات ونص من السكر. اوكي. فانا هبدا انزل ب3 كوبايات ونص من السكر. 1، 2، انا نقصت شويه اللي وقعوا، 3 ونص. تمام. احط كمان السمنه بتاعتي بالمره. انا بحط كوبايتين لبن للكيكه الواحده، وبحط تلت كوبايه سمنه للكيكه الواحده. بما ان هما كيكتين في بعض فبالتالي انا المفروض ان انا احط كوبايه الا تلت او كوبايه الا ربع من السمنه. اوكي. الكوبايه اللي حطيت فيها السكر انا هركنها على جنب عشان احط فيها الدقيق. دي هحط فيها السوائل. عايزه احط كوبايتين الا ربع، وممكن نكتفي بانها تبقى نص كوبايه بس، مفيش اي مشكله خالص. مش هتفرق كتير، هي كده كده هتدينا الطعم المطلوب او اللي احنا محتاجينه فيها. كنت حطيت كوبايتين وربع دقيق، ادي تالت كوبايه. ربع كوبايه. حط الربع كمان عشان ابقى انا حطيت لحد دلوقتي 4 كوبايات ونص من ال6 ونص او 7 اللي انا هحطهم. ادي 4 كوبايات ونص. هكمل شويه من البيكنج. كنا زمان لما نيجي نعمل كيكه لازم نقلب البيكنج في الدقيق. انا مش عارفه كان ايه الحكمه يعني، وانا طفله صغننه ونيجي نعمل كانت امهاتنا يقولوا لنا كده، بس بعد كده اكتشفت انه عادي مش فارقه يعني، قلبته ما قلبتوش النتيجه واحده. نكمل. انا كنت حطيت 4.5 دقيق، حطيت كمان هنا كوبايه ادي 5.5، وادي كوبايه ادي 6.5. انا مش هزود النص كوبايه اللي لسه الا نشوف الوضع ايه، محتاجه ازودها ولا لا. تمام. وانزل باقي البيكنج باودر بتاعي. انا كده مش هحتاج ان انا احط ايدي قوي. انا كده مش هحتاج ان انا احط نص كوبايه دقيق كمان. خلاص. انا كده حطيت 6 كوبايات ونص دقيق، 3 كوبايات ونص سكر، 4 بيضات، نص كوبايه سمنه. ايه تاني يا ولاد؟ حطيت 3 اكياس فانيليا وكيسين بيكنج باودر. اوكي. طب الحاجات اللي على جنب دي انا هحتاج ان انا انزلها عشان خاطر تتضرب معايا كمان، عشان ما تنزليش في الصينيه وهي مكلكعه كده. احنا لسه هننضف بقى مكان الكيكه وهنشهيص المطبخ دلوقتي. تمام. طبعا مش متوفر عندك مضرب بيض، اكيد هيبقى موجود كبه تعملي فيها الاساسيات وبعدين تزودي
الدقيق بالاسباتشولا. مش متوفر كب، اكيد متوفر خلاط. مش متوفر اي حاجه، اعمليها بالمضرب العادي اليدوي. اي حاجه تقضي الغرض اعملي بيها. كده خلصت. اوكي، هبدا بقى ان انا افرش الصينيه بتاعتي. اولا اشيل المضرب ده خالص عشان خاطر ما يضايقنيش في الحركه. عايزه المع الرخامه مكان دي علشان اقدر ان انا احط الصينيه براحتي. منديل بسيط كده، منديل معطر او منديل عادي نبله ونبدا نشتغل. هو مش تنظيف قوي يعني، لحد ما احط الصينيه وبعد كده هننضف مع بعض. اهم حاجه ان ايدك تبقى في الحاجه اول باول عشان ما ترقمهاش على نفسك، ترجعي تتعبي بعدين بقى. يلا الصينيه اهي. انا مش هحط سمنه، انا هحط زيت. افرش الصينيه من تحت بزيت وبعدين ابطنها بدقيق. كفايه كده. الفرشه الحمراء، انا بعشق كل حاجه حمراء. انا لو طولت ان انا اخلي كل حياتي حمراء هخليها حمراء. تهيألي في ناس كتير يعرفوا عني الموضوع. خلاص نسيت من على الجناب الارضيه، وبعدين ابدا بقى ان انا احط الدقيق بتاعي. مش هكتر عشان ما يبقاش الدقيق زياده ويترمي، حرام. انا بطنت الصينيه خلاص. اوكي، هنزل بمقدار الكيكه بتاعي كله. انا افتكرت حاجه، انا عندي زبيب. ايه رايكم نحط زبيب في الكيكه بتاعتنا؟ ثواني اجيبه بس. يلا انا عايزه اجهز شويه تجهيزات في الفريزر، معجنات او مخبوزات تنفع في الفطار والعشاء، عشان ايام الدراسه اطلع اسخن في الميكروويف يفطروا او يتعشوا، تقليلا للمجهود ايام الدراسه يعني. قلت لكم في الفيديو الافتتاحي ان انا مدرسه وان الوقت بتاعي بيبقى مش ملكي، فعشان كده بحاول ان انا اسهل على نفسي الامور على قد ما اقدر. قولوا لي بقى ايه رايكم في الفيديوهات؟ حابين النوعيه دي ولا ايه بالظبط؟ احنا هنعمل مع بعض كل النوعيات يعني، مش طبيخ بس، خروجات، فلوجات، مشتريات، تنظيف بيت، كله كله ان شاء الله. ربنا يسهل. انا هحط بقى الزبيب. على فكره انا فاتحه الفرن، مشغله الفرن من اول ما بدات خالص. اول ما رصيت حاجتي قدامي وهبدا ان انا احط الحاجه، احط البيض، قمت مشغله الفرن عشان خاطر يسخن. تمام. ولادي بيحبوا الكيكه بالزبيب، انا كمان بصراحه. يلا ان شاء الله عني ما حد حوش. هي كيكه اقتصاديه مفروض، لان هي كيكتين في بعض، خلوا بالكم. بس مع الزبيب بلاش نحوش. يلا كتري كتري. ثانيه واحده عشان نسيبها. ننقل بقى على الفرن. نبدا بقى نحط الكيكه في الفرن. انا هحطها على رف عالي وموطيه على الاخر. المفروض انها هتاخد نص ساعه، نص ساعه كده، ونيجي نبص عليها مع بعض. ايه رايكم بقى في منظر الرخامه؟ طبعا هننضفها مع بعض دلوقتي حالا. يلا بينا. يلا اي اكياس طلعت مني ارميها في الكيسه، هنجمعها ونخليها قشطه. كده عملنا كيكه باقل الامكانيات الممكنه او اللي نقدر عليها. كل ده هنحطه دلوقتي، هنشطفه ونرصه في غساله الاطباق. انا هحتاج دي. السكر هنجيب له كيس نحطه فيه، او احطه في السكريه. السكريه عندي ناقصه، محتاجه ان انا احط لها سكر. نحاول تبقى ايدينا في الحاجه كده اول باول. تمام. اقفل دول بمشبك بقى وعينهم في الثلاجه عشان النمل. اتبقى عندي بيضتين
كيلو لبن والدقيق والسكر. تمام. طبعا ما اخدناش من الزيت حاجه غير ان احنا دهنا قاع الصينيه بس. عيني الحاجات دي في التلاجة واجي لكم. عيني الدقيق بتاعي في العلبه، علبه اكبر شويه عشان تاخد طبعا. كده تقريبا احنا فضينا الدنيا. ابدا بقى المع الرخامه بتاعتي. انا بغسل الرخامه دايما بسائل مواعين وميه بس، مش اكتر، لا خل ولا ليمون، عشان خاطر الرخامه بتاعتي ما تنقرش. المفروض ان انا احافظ عليها. كل الحاجات اللي طلعت مننا حطيناها في كيسه وهنرميها. انا كان باقي عندي هنا شويه من البيكنج باودر من مره تانية قبل كده، كنت عايزه استعملهم بس ما ينفعش بقى. يلا هنغسل العلبه دي. يلا نروق كأننا ما عملناش حاجة. حد شاف حاجة؟ حد شاف حاجة؟ طبعا هعمل الحيطة عشان لو أي دقيق كان طرطش مني أخلص منه. الحيطة دي ما هياش حيطة عادية، ده بديل رخام. هبقى أعمل لكم فيديو إن شاء الله عن بديل الرخام ورأيي فيه وإذا كان عملي ولا لأ. إن شاء الله فيديوهات كتير هنعملها مع بعض عشان نستفاد من بعض. مستنية تعليقاتكم طبعا، كل واحدة تقول لي رأيها ايه، الأخبار تعملوا كيكة كده ولا لأ. دي اختراع يا كوتش. تتنضف الحاجة سريعا جدا، أسرع من ان انا اقعد اجيب قماشة واقعد اغسلها وارجع اعمل لها تاني واعمل تاني. تلم كل حاجة مرة واحدة، وقماشة المطبخ تكمل بقى. قوموا يلا اعملوا كيكه لاولادكم، عشوهم كيكه ولبن، والبيضتين الباقيين فطروهم بالبيض ولبن. ظبطوا. طبعا انا هستعمل كذا قماشه. قماشه هشيل بيها السائل، قماشه تانية هبقى لمع بيها في الاخر ميبقاش فيها سائل بقى. ولادكم بدأوا دروس ولا لسه؟ وانتوا استعديتوا للترم التاني ولا لسه؟ استعديتوا لرمضان ولا لسه؟ انا عايزه اجهز تجهيزات كتير قوي عشان توفر عليا الوقت والوقفه الترم التاني، وتوفر عليا الوقت والوقفه في رمضان. يبقى في وقت ان هو يبقى في عباده. احنا قربنا نخلص خلاص. يلا انا بحب النوع ده من الفوط جدا، بيسهل الامور كده، بيشرب الميه بسرعه. الرخامه كمان، بديل الرخام كمان اهو حيطه. يلا الكيكه بتاعتي خرجت من الفرن. ايه رايكم عاليه ازاي؟ مع اني ما استعملتش كل المكونات اللي تعمل صينيتين زي ما قلت لكم.
اقتصدنا منهم شويه حاجات. تمام. فانا لو عملت المكونات دي على صينيتين فانا الكسبانه، تاكلني وتفطرنا وتعشينا انا والولاد. ايه رايكم؟ مطلعش اي حاجه في الشقاق، نظيفه وزي الفل. هستنى عليها بس تبرد ثواني وهقطع حتتين مع كوبايه شاي عشان اتعشى. يلا. طبعا الكيكه بتاعتي خلاص انا استنيت انها تبرد شويه، لسه سخنه، فربنا يستر بقى وهي ايه ما تتكسرش مننا واحنا بنشيلها. حتى لو اتكسرت هي لسه سخنه يا جماعه، نراعي كده يعني. عاليه الكيكه عاليه. تمام. انا هحاول ان انا اجيب حته تانية ما تكونش لسه مكسوره. ربنا يسهلها يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام. دي مش مكسوره. وهعمل كوبايه شاي. المج احمر. لاحظوا ان المج احمر. مين فيكم بقى بيحب ان هو يتعشى او يفطر حاجات مختلفة عن الجبن كتغيير يعني؟ معجنات، كيكة، مكرونة بلبن. انا بعشق المعجنات والكيكة بصراحة. كل ما هو بيتخن انا بعشقه. تمام. في مشكلة؟ مفيش مشكلة. انا صبيت الشاي بتاعي وعملت الكيكه. عايزه بقى اروح اقعد في البلكونه. حته كمان بس انا عايزه اقطعها ارفع من كده شويه. معلش يا جماعه ده لسه سخن، انتوا بقى المفروض ان انتوا تستنوا لحد ما تبرد عشان تعرفوا تقطعوها. انا بس عشان مستعجله على الفيديو، مستعجله اكل الكيكه كمان. ثانيه واحده وهوريكم شكل الكيكه بتاعتي من قريب. ايه رايكم؟ عايزه بقى تعرفوا اصحابكم القناه تشاركوها معاهم، واللي عجبه الفيديو يعمل اعجاب ويكتب لي تعليق حلو جميل منه كده، واي ملحوظه او اي حاجه ممكن تنصحوني بيها تكون افضل او احلى انتوا بتعملوها، او اي تريكات بتعملوها احلى من كده تعرفوها لي عشان اعمل زيكم. اتفقنا؟ ما تنسوش اللايك والاشتراك وتعليق حلو منكم. ميرسي، شكرا.